Les Algériens, les Algériens, les Algériens, les Algériens. يا شباب. One, two, three, viva l'Algérie! One, two, three, viva l'Algérie! Bon، جينا هنايا يا اخي عبد الرؤوف، دوكا راح نحسبوا من الواحد حتى لثلاثة ونحوا لك ال bandeau اللي راهي في عينيك يا اخي وتشوف وين رانا. D'accord؟ راكم مستعد؟ راكم مستعدين؟ هيا، واحد، اثنين، ثلاثة. يما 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 رؤوف، رانا في قرطاجلاند، ما كناش في وهران، كنا في قرطاجلاند وجينا باش نحققوا لك الحلم ديالك مع مسيو اسماعيل ومسيو طاهر عونك، هو اللي دار لك la surprise، وعمو طاهر ثاني. ما تبكيش معاك غاليين، حنا رانا هنايا. هكا رؤوف هم ودرك هيا هكا. رانا في قرطاجلاند. واش بك رؤوف، تخلات ولا زعفت علينا كي كذبنا عليك بلانا في وهران ما في تونس؟